السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه المحاورة جرت أحداثها في بلدة جحلوت بولاية العامرات بين الشاعر فيصل بن سرحان الرحبي وناصر بن راشد الجابري، وذلك بتاريخ 17/11/2022. يقول ناصر: سميت بك إله الواحد القيوم، ما يدركه لمح البصير بنظرته. سلام الله عليكم يا خيار القوم، أعني سعيد ومن حضر في نهمته. فيصل: صلوا على نبيكم الخطا معصوم، قبلنا دعوته وتبعنا سيرته. أنثر سلامي وحايب أهل اللزوم، سلام صافي من قلبي وصفوته. ناصر: أما الكرامة يلها بيت ورسوم، موقف عليها دلال بزبنته. شروى المطر هلت علينا من الغيوم، أشهد ولد حاتم نشلها رايته. فيصل: من زمن سالف يلها خبر وعلوم، تلقى الكرامة كالفرات وديلته. والمعتدي سقته كاسات السموم، يوم الدهر قلب عليها دورته. ناصر: شي من الذهب في الماحة بالواهي يعوم، وشي من الذهب يبقى حبيس في ماحته. كم من رمينا الدنيا بالعتب واللوم، والعالم الله بالصواب وقصته. فيصل: انثر علينا ناصر يوهر المضموم، حن يوهر الغالي نوفي قيمته. محتار باقي ما من البارحة واليوم، تمضي الليالي وكل حد بسياسته. ناصر: أكثر مشي براسي اللي عاجز يشوم، لو يغتلي ساند قصيره قامته. غني وتمثل في وسط المحافل هوم، يا ولد سرحان المثلت هيته. فيصل: دست بقدامي ودعيت الأثر مدموم، ما عاد تكدوس الأثر ما تثبته. طفنا البنادر وعبرنا الغبيب فبوم، كم تاجر نوف حساب تيارته. ناصر: عن هالفوايد تكفيني الصلاة والصوم، أبراس مالي ومعذر من غلته. مال اليتامى أحرم لي عن الزقوم، عن لا تقاسمني في موال فايته. فيصل: زمل ركابك من كان الركاب تروم، كان اليمل يقدر يشيل حمولته. لا تشتكي لي مثل ما شكى المظلوم، انت الزمن ناصف عليكم قسمته. ناصر: قدنا ملوك الحيرة في بلاد الروم، باسل وكم قيصر خضعنا يبهته. ولي ما رضى بالقسمة يا عرب مأثوم، والرب يعطي من شكرها نعمته. فيصل: يا ما حربنا ناصر وسفكنا الدموم، في وسط ميدان الوطيس وصكته. حاكم تراني ليس صاحبي محكوم، والحكم يجري على القاضي ورعيته. قال ناصر في المربوعة، يقول: أخلف قولي بالفطانة واطلب خالقي سبحانه، هذا حمل ثقيل بهاره ويتعب الكايل تراه. ما اقدر افتي في الديانة وارمي بقول ما في مكانه، تلزمني علي كفارة وتوزم يمين الله. فيصل: يلي غاليه اثمانه لو يوقف بالديانة، يغتني راع التجارة أشهد في بيعه وشراه. لادمي لسان حصانه هو اللي يرفع شانه، أما خله في الخسارة ولا ردفع مستواه. ناصر: نوفي وإدينا الأمانة، ما شيء المعاتب خانه. قلبي طامصنا أسرار العالم الله بما خفاه. بنقفل الهواء أفنانه بعدل منتصف ميزانه، كل بايقصد دياره وداري ما عقت حصاه. وتمت المحاورة بينهم.